السلام عليكم احبائي، اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة والسلام. مرحبا بكم في قناتي سهيل وبنين مع ساره. اليوم جبت لكم خبز البرجر بطريقة جدا رائعة. شوفوا هنايا شا غادي ندير، نعطيها لكم مقادير مضبوطة. الشيرات هاي شا عندي هنايا، غادي ندير 500 غرام تاع فرينه، يعني شحال؟ رطل تاع فرينه بالعبر. حبيبتي جيبي الميزان تاعك وعبري كيما كي تشوفي وزنيه. اي هنا راني غير بشوية، كي يشوفه ناقص نزيد، كي يشوفه بزاف هي نقلع. اللي كنديرهم مقادير مضبوطة باش الخبز تاعك ينجح لك من اول استعمال. وبغيت اقول لكم هذا الخبز تاع البرجر الشيرات ما فيهش البيض، خصوصا الاخوات اللي ما يبغوش البيض، اللي ما يستحملوش، اللي فيهم حساسية. اي حباباتي، انا خممت فيكم، جبت لكم هذا الخبز كما راكم تشوفوه بدون بيض. هاي حبيباتي ساهل ماهل، يحضر في دقائق، في نفس الوقت يا بنين، خفيف هشيش، جاي كالقطن. اش غادي نقول لكم الشيرات، هنا بعد ما وزنته كيما راكم تشوفوا، اي حطيته في هذا الاناء كما راكم تشوفوا. تاني شا ندير؟ ندير مغرف كبيرة تاع سكر، سكر عادي. درنا رطل تاع فرينه، مغرف كبيرة تاع سكر، مغرف كبيرة تاع خميره فورية يعني خميره الخبز، شوية تاع la levure يعني فرفاره كما كنتو تشوفوا، ما كثرتش، هاي على راس المغرف كيما شفتوا غالياتي. ندير زوج مغارف كبار تاع حليب مجفف يعني لحظة. هاي حبيبتي ديري تاني رشه تاع ملح، ديريها على جهة، ما ديريهاش فوق الخميره كيما شفتي. ايا واش غادي نديرو؟ غادي ندير 9 مغارف تاع زيت، 9 مغارف تاع زيت. هاد المغرف كبيرة ماشي صغيرة. شفتوا عطيتكم المقادير المضبوطه. شوفي خصوصا للمبتدئات، بناتي الصغار هكا اللي يبغوا يخدموا، يبغوا يطيبوا، يبغوا يتعلموا. يا ودي هذه غير ديريها وعينيك مغمضه. شي نقول لك، غير تبعي انتي المقادير والخطوات يا صاي تنجح لك. هنايا غادي كي نخلطهم على ضربه. من بعد شيرات شاني حميت الماء، شغل دفيته، مشي تروحي تغليه، لا حبيبتي غير دفيه وقعدي ديري بالتدريج حتى تحصلي على عجينه تكون متماسكة وطريه، يعني تقدري تخدمي بها. انا دائما البنات نقول لكم بلي la pâte سواء تاع البيتزا ولا هذه ولا، شوفوا ما تيبسوش la pâte، يعني خلوها طرية كي شغل طرية، يعني ما تلصقش بزاف في اليد وماشي يابسة، طرية باش la pâte تاعكم سواء تاع بيتزا ولا واحدة اخرى تجيكم خفيفة هشيشه، ما تجيش قاصحة. فهمتوني البنات؟ كيما شفتوا هنا من بعد ما كملت عجنتها صايرة طرية، نستعين بشوية تاع زيت، دائما نقولها لكم باش نقلع العجين اللي راه في يديا. ايا صاي الشيرات، هنا من بعد ما عجنتها شوفوا كي جات طرية ما شاء الله. دروك نديرها تخمر ومن بعد نرجع لها. من بعد ما تضاعف الحجم تاعها كما راكم تشوفوا غادي نقلعها، ايوا نخرج لها كاع هذاك الهواء اللي يكون فيها، يعني نخرج لها الخميره تاعها، نهودها لها كما نقولوا، نهبطها لها ولا دبروا راسكم الشيرات. هنا غادي نقطعها. شحال جاتني الشيرات؟ جاتني 15 حبه، عطيتها لكم بالعبر. شوفوا انا الحجم ما كبرتهاش، درتها باسله يعني هكا كبيرة، ما درتهاش صغيرة، متوسطه يعني. هايا كيما شفتوا الشيرات هنا راني نقطع فيهم ساهله مهله، وشفتوا la pâte ما شاء الله هنايا كيما راكم تشوفوا جاية طرية. اي الشيرات كي نشوف وحده ناقصها هكا ولا وحده كبيرة يا نقلع، فهمتوني؟ بالتندير الحبات يكونوا متساويين في الحجم. صاي الشيرات، ايوا بغيت نشكركم على هذوك التعليقات الشابين. شكرا للاخوات اللي هم يدعموا فيا، نقول لكم ربي يحفظكم ويخليكم ليا يا اعز الناس. دروك هنا شا غادي نديرو؟ جيبي الحبة تاع العجين كيما هكا وغادي تشكلي فيها بيدك من تحت، شغل تبلعيها، من بعد حطيها في البلاصة اللي كتخدمي فيها وقعدي تشكليها هكا بيديك غير من الفوق، شغل تدوريها باش يجي الشكل تاعها شباب، هاي تخرج لك شابه. كيما شفتوا هنايا جبت السني درت فيه papier cuisson، وغادي ندير معاكم شحال من حبه. تقدري ما عندكش حبيبتي الغالية papier cuisson عادي، رشي السني تاعك بشوية تاع زيت وديري الحبات، يا ما نتخميش كاع مع اختك ساره كلشي تسهله لك. صحيح حبيباتي، هيا نستاهل j'aime ولا ما نستاهلش؟ ربي يخليكم ويعطيكم ما راكم تمنين ان شاء الله يا اعز الناس. كيما شفتوا هنا نكمل كاع الحبات اللي راهم عندي. من بعد ما كملتهم البنات درت هاد السني وسني واحد اخر. هنا شا غادي ندير؟ نستعين بشوية تاع زيت، هايا رشي يديا غير بشوية تاع زيت، هذه نفعتني هذا الرشيشه ما شاء الله. البنات هنايا نبدا هكا غير باطراف الاصابع نهودها كي شغل هكا كي تقرصي فيها، كي تقرصي الخبز، هيا غير شوية هكا هوديها حبيبتي، خاطرش علاه غادي نعاودو نخلوها تخمر، يعني يضاعف الحجم تاعها باش نطيبوها. صاي الشيرات. هي صاي ساهله ماهله وديريها وانتيا عينيك مغمضين، خصوصا شتي ما فيهاش البيض، ما فيهاش اللي ما يبغوش البيض. وصاي جبت لكم حاجة ساهله. وكاين ان شاء الله وصفات راني متاكدة بلي غادي ينالوا اعجابكم. هنا الشيرات غادي نخليهم يضاعف الحجم تاعهم ونروحوا للكفته. هنا عندي كمية تاع كفته كما شفتوا، درت معاها شوية بصله رحيتها في ال hachoir ما كثرتش، ودرت معاها فص تاع توم نعطروها باش تجي بنينه، كي تاكليها تحسي بلي راكي تاكلي حاجة بنينه. درت شوية تاع ملح، درت زوج مغارف تاع la chapelure كيما راكي تشوفي حبيبتي. ندير تاني ملعقة صغيرة تاع خردل غادي يعطيها بنه شابه، غير سيوها البنات سيوها غالياتي. كيما شفتوا درت ملعقة صغيرة تاع خردل. وش غادي ندير شوية تاع كركم هاي حبيبتي. وش ندير تاني، ندير شوية تاع حرور كيما شفتوا حبيباتي. وهنا غادي نحاول نعجنها. شا غادي ندير لها في ميسكم، ديري هكا واحد قيس تاع مغرف ولا تاع زوج تاع ما هكا طريها المي طريها. شوفوا البنات قعدي تعجني فيها غاية مليح، عجنيها عطيها وقت تعجنيها باش تجيك بنينه، فهمتوني؟ باش تشرب هذوك les épices البصله اللي درتيها، الثوم، كيما نقولوا la chapelure. هاي يا حبيبتي هكا عجنيها غاية، عجنيها زعفك خرجيه فيها. شتي حبيبتي هنا كي كملت عجنتها غاية، ايا دوك صاي غادي نقطعها. الا عندك انتي ديك pièce هكا داك ال moule مدور تقدري ديري فيها، ما عندكش ديري كيما اختك ساره. انا ما صعب على روحي حتى حاجة، انا ما نقولش ما عنديش ديك الحاجة لا ما نديرهاش، لا حبيبتي كلشي سهلة على روحي. هايا غير روحك وديري كيما هكا. شوفوا انا سهلتها هكا قعدت ندور فيها حتى هذاك الشكل الدائري. صحيح حبيباتي، ايا اللي التحقت بالقناة نقول لك مرحبا بك حبيبتي، اسعدني وجودك كثيرا. ما تنسايش تشتركي فضلا وليس امرا وتضغطي على الجرس باش يوصلك مني اي جديد. اي حاجة اختك ساره تحطها باذن الرحمن راها توصلك. والشيرات اللي تبعوني في القناة الاولى يوميات ساره غادي نحط لكم روتين شباب ان شاء الله يعجبكم، فيه مشتريات تاع كاطو كيما شفتوا. هنايا من بعد ما كملتهم كاع باش ما نخرجش على الوصفة، هي صاي ضعف الحجم تاعها خمرت. هنا شا غادي ندير، غادي نجيب غير شوية تاع ما ندير فيه حليب مجفف. هذا ما كان عندك حليب ديري حليب، ما غادي ندير بيض ما والو، غادي ندهنها من الفوق بالحليب. هذا ما كان الشيريت، جيبي ال pinceau تاعك ودهنيها من الفوق بالحليب وديري لها السينوج. هذا ما كان، ما غادي تخمي فيه بيض ما والو، ما تعكزي عليها، ما تقولي ما عندي صوالح ما نديرهاش، لا حبيبتي نوضي ديريها. بالنسبة للكفته اللي ما عندهاش كفته تاع البقري تقدر تعوضها بصدر الدجاج، ترحيه ودير له كيما درت له ولا تزيد له غير التابل تاع الدجاج. هذا ما كان غالياتي، كلشي ساهل ماهل مع ساره. ايا الشيرات يا درا قولوا لي لا عجبتكم هاد الوصفة، واي وصفه راكم تسيوها خلوا لي في les commentaires. وشيرات قلت لكم حطيت لكم وصفه حلوة تاع حلوة بقطايف. يا البنات غادي نقول لكم واحد البنه فيها، خصوصا انا كي طيبتها صباح مع عشية هكا درت كاس تاع قهوة ولا كاس تاع لاتاي تاكليها، شي نقول لك هي تذوب في الفم، فيها واحد البنه واحد القرماشه فيها. شا غادي نقول لكم البنات، جات ما شاء الله، غير سيوها، غير روحوا شوفوها وسيوها. هنا غادي ندخلهم يطيبوا في الفرن. شفتوا هذوك تاني من بعد نطيبهم. وهنا جبت الطوماطيس تاعي غادي نقطعها حاجة باينة والبصله. ايا قلت لكم الشيرات والله مشاهدات كاع ما فيهاش، يا ربي كاع 14 وحده شافتها. هيا شكون وراكم حبيبات ساره، والله غير نجيب لكم وصفات غير شابين. انا حاجة كيما تنجحليش ولا كاع ما نبارطاجيهاش معاك، انا حاجة كيما تجينيش بنينه كاع ما نحطهاش لحبيبتي، كاع ما نخسركش في دراهمك، ولا ما نبغيش الشيرات. والله نبغي ندير لكم حاجة اللي تستفادوا منها واللي تعجبكم كيما تعجبني انا وتعجب العائلة تاعي، فهمتوني يا البنات؟ قلت لكم تجي بنينه، تجي فيها هذيك القرمشه من داخل، ديك البنه تاع الحلوة الترك مع هذاك الكاوكاو درت له عطر اللوز، جا تقولي راكي تاكلي في اللوز ما كيش تاكلي في الكاوكاو، فهمتوني البنات؟ هي صحة، روحوا شوفوها وصاي. كيما راكم تشوفوا هنايا درت السلطة بحاجة باينة نديروا فيها سلطة والبصله والطوماطيس والشرائح هذوك تاع الجبن. وشوفوا هاد les sauces اختياريين، انا ما ندير لهم اشهار ستفتهم لكم ما والو انا غير ولادي شافوهم حطوهم ايا باش نديرهم لهم، خاطش انا ولادي هادو يبغوهم في هكاك البرجر ولا كاش حاجة هكا عفسه في الطاكوس ولا نديرهم لهم. كيما راكم تشوفوا الشيره جبت حبه تاع الكفتة ايا راني نقلي فيهم، انا ما غلطتهم ما والو، انا ما نديرلكش حبه حبيبتي غليظة هكا ونقول لك انا انسانه بسيطة شوية مليحة بصح بنينه. كيما شفتوا هنايا الخبز صايطه شو كي جا داير، شوفوا هي منتفخ ما شاء الله، شوفوا رحامي هذا الصدق المصداقية، انا عاد كي خرجته من الكوشة. ايا هنايا راني نقلب في الكفتة تاعي كما راكم تشوفوا، والله غير جات فيها واحد البنه ما شاء الله. خليتها طيب مليح كما شفتوا حبيباتي. قلت لكم قطعت لي ما شاء الله شحال من حبه، يعني نعاود نقولها لكم 15 حبه. وصفه سهلة في نفس الوقت اقتصادية، ما غاديش تشد لك الوقت، تقدري ديري فيها كاع كيما تبغي انت حبيبتي، هاهي تعمريها كيما تبغي. صاي هنا كيما كنتو تشوفوا وجدت كاع صوالحي، حليت الحبة معاكم، درت شوية تاع les sauces. les sauces تقدري تستغني عنهم كاع، ما ديريهمش، تبغي ديري مايونيز، تبغي ديري غير الجبن، الجبن هكا تدهني، دبري راسك شا. ولا انا قلت لكم بلي الولاد تاعي يبغوهم ندير لهم حاجة اللي يبغوها، وانا هادو ماشي كلهم ياكلوهم، يعني على بالي بلي ماشي صحيين، ثالثة ماشي صحيين وصاي، بصح شا باغي ندير. كيما راكم تشوفوا الشيرات هنايا درت الصلصه، ودرت تاني كيما راكم تشوفوا السلطة، ودرت الطوماطيس والبصله والكفته، عاود درت هادوك الشرائح تاع الجبن. شفتوا الشكل تاعهم كي جا شباب. حبات عاد زيدت لهم شوية في الطياب، بصح جاو ما شاء الله كما كنتو تشوفوا، والله غير يدمن ويدمن. مع كنت نصور لكم البنات والله غير سمحوا لي. كما شفتوا هنايا شوفوا كي جا الشكل تاعها شباب ما شاء الله، تشهي وشهيتكم في الجنة. نكمل كاع الحبات اللي راهم عندي. هيا بغيت ندير معكم حبه واحدة اخرى. ايا ما تبخلوش عليا بدوك التعليقات الشابين. شكرا للاخوات اللي راهم يدعموا فيا، ربي يحفظهم اخوات الوفيات، الله يعطيكم ما راكم متمنين ان شاء الله، ربي يفتح عليكم وربي يعطيكم على حساب قلبكم ان شاء الله. والله غير معزتكم كبيرة في قلبي، ربي يعطيكم على حساب قلبكم. هنا كما كنتو تشوفوا نعاود ندير دوك les sauces، ندير السلطة وندير الطوماطيس والبصل والكفته والشرائح تاع الجبن كما كنتو تشوفوا، والديكور كيما تبغي انتي من الفوق، دبري راسك حبيبتي. هاي انا درت البصل ودرت cornichon ودرت الزيتون، هكا بغيت نقلشهم يا اخي، يقولوا العين تاكل قبل الفم. نيشان الشيرات هذه هي بصح البنه يا اختي، خليك تسييهم، راني متاكدة هاد الوصفة غادي تعتمديها، ساهله ماهله. هاي حبيبتي ساهله ماهله، تقدري ديريها حتى لضيافك هكا كي يجوك ديريها لهم، تحمري وجهك، تنوعي لهم في الطاولة. هذه.